خوتنا، السلام عليكم، مرحبا مرحبا بالجميع، اللهم زيد وبارك. خاوتي طلعونا ال live، ربي يحفظكم خاوتنا، وما تنساوش المسابقة. اخر commentaire هكذا خاوتي، اخر commentaire. يوم الاحد خاوتي نجريو كاع القرعات، اي قرعه خاوتي كاينه هنا في المحل رايحين نجريوها ان شاء الله. خاوتي ما تنساوش ال partage في 20 groupes، طاقي 10 اصحابك تدي معانا tricot Lacoste وبليغا لاكوست. اخر commentaire خاوتي، راهو رايحين معانا. انا بيلا دقيقة بركاني live بابا، دوك نعاود لك. هكذا خاوتي رايحين معانا parasol تاع 210,000. هكذا خاوتي parasol تاع بحر تاع 210,000. المهم حب يديها parasol، يحب يشري بال 210 من البازار هذيك. اخر commentaire خاوتي، الله يحفظكم خاوتنا، اللهم زيد وبارك. طلعونا ال live خاوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم خاوتي عندنا page محلات حنظله، وعندنا الصفحة ال deuxième هي مجمع حنظله. المقر تاعنا رانا في شراربة امام مسجد الشروق، وفي العلمة رانا في ال double voie تاع السبيطار الجديد. مرحبا بالجميع، اللهم زيد وبارك. هيا وليدي هيا نشوفوا، اروح ورينا السوامه. طلعونا ال live خاوتي، ربي يحفظكم ان شاء الله، اللهم زيد وبارك. خاوتي طلعونا ال live ال maximum ال maximum ال maximum. اخر commentaire راح ينال معنا هديه. هذا حانوت خاوتي ربي يبارك تاع la femme، même المكان خاوتنا راهو محترم، المكان عائلي بامتياز، اللهم زيد وبارك. خاوتي بسم الله، عندنا هيا روح ابدا ورينا، هيا روح روح روح، وين راه يا خونا؟ شوف الله يبارك، شوف هذه خاوتي، ها les tailles فيها les tailles S M L حتى trois، من L حتى ال 3 XL خاوتي، اللهم زيد وبارك. شوف فيها الالوان عده خاوتنا، فيها les couleurs، الله يبارك خاوتي، اللهم زيد وبارك. اخر commentaire راهو راح ينال معنا هديه خاوتي، والهديه هي هاي، الله يبارك. ها مرحبا بكم خاوتي، ربي يكبروا في عزك. قول لهم السلام عليكم. هاي ربي يحفظك. شوف ربي يبارك، هذا الموديل الاول يعني. الله يبارك خاوتي. اخر commentaire راهو راح ينال معنا هديه هي parasol. شحال السومه تاعو هذا؟ 120,000 خاوتي، هذه 120,000 خاوتي، حاجة ما شاء الله، قماش خامة عالية، سلعه الله يبارك، اللهم زيد وبارك. خاوتي راح نوريكم كاع واش كاين اليوم ما شاء الله حتى يأذن المغرب وانتم معايا. اخر commentaire راح يدير معنا l'affaire، اللهم زيد وبارك. على بالي كاع راكم مع الفطور عاشوراء وكذا ومنا، mais معليش، ومن بعد ان شاء الله تشوفوه. وكشي ما راح دير طنبوله هنا ولا ما ديرش؟ واش نديرو خاوتي؟ اي واحد يبارطاجي في 20 groupe هكذا، يبارطاجي في 20 groupe ويطاقي 10 اصحابه، يدير j'aime للصفحه، راهو راح ينال معانا، يدخل للمحل هذا، اي روبا تعجبو يرفدها خاوتي. اي روبا تعجبك هنا في هذا قريب قلت لكم جبه كما تقول لنا الله يرحمها، يرفدها. روح شوف ربي يبارك. شحال السومه؟ كانت 160 الف راهي ب 120 الف خاوتي. سلعه سلعه الله يبارك خاوتنا، اللهم زيد وبارك. بضاعة شوف ربي يبارك، اشكال وانواع. شوف الله يبارك خاوتنا، اشكال وانواع. شوف حزام، عنده حزام. خاوتي عندنا صفحة مجمع حنظلة، والصفحة الثانية هي محلات حنظله. المقر تاعنا رانا في شراربه امام مسجد الشروق، وفي العلمه رانا في ال double voie تاع السبيطار الجديد. اللهم زيد وبارك خاوتي. الرقم تاع الجزائر 05 52 16 44 34، والرقم تاع العلمه 07 73 39 04 39. اللهم زيد وبارك خاوتي. شوف الله يبارك خاوتي، كبس كبس خاوتي، كبسوا ال maximum، اللهم زيد وبارك. سلعه الله يبارك خاوتي. شوف الله يبارك خاوتي، الله يبارك. طلعونا ال live خاوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اخر commentaire راح يدي معانا، اخر commentaire. شوف ربي يبارك. زيد. قولهم قصيرة 100,000. قصيرة 100,000 وطويلة 120,000. القصيرة 100,000 والطويله 120,000. خاوتي مازال تبعونا عندنا. شوف ربي يبارك، دوك نوريه بيجاما. شوف الله يبارك، سلعه الله يبارك خاوتي، اللهم زيد وبارك. شوف ربي يبارك خاوتنا. 80,000 وكاينه ب 100,000 خاوتي. زيد هذيك بيجاما. نروحوا لهم les modèles هذا. نروحوا les modèles هذا، شوف ربي يبارك. ها شحال هذا؟ هذا 170، كانوا 250. هذه كانت 250 خاوتي، راهي ب 170,000. زيد هام les couleurs تاعها، وري لي الالوان وليدي. هذا واحد، زيد هذا الزوج، شوف الله يبارك، هذا الثالث وهذا الرابع وهذا الخامس، وما زال motif واحد اخر خاوتي. كاين les motifs الله يبارك، شوف الله يبارك. هذا ب 170 الف، كان 250 الف خاوتي، راهو ب 170 الف. خاوتنا اللي راح يبارطاجي في 20 groupe، يطاقي 10 اصحابه، راهو رايح ينال معانا هديه، هي يدخل لهذا المحل يخير اي حاجه، قفطان، ربه، كراكو، اي حاجة خاوتي، بيجاما، اي حاجة تعجبه في المحل هذا يتفضل. شحال هذه؟ 170. 170 الف، كانت 250 الف، راهي ب 170 الف. مرحبا بالجميع خاوتي. نفتحوا على 9 تاع الصباح، نغلقوا على 11 تاع الليل، ما بقناش بزاف نوليو تابعين نافطال. شوف ربي يبارك. عبدو زي طاري اهلا، شوف الله يبارك، شوف الله يبارك خاوتي، سلعه ما شاء الله، اللهم زيد وبارك خاوتي. خاوتي partager في 20 groupe، طاقي 10 اصحابك، راك راح تنال معنا هديه، هي تدخل المحل هذا. شوف هكذا كيما راك تدخل المحل، اي حاجه، اي روبا عجبتك اختي تفضلي، اي حاجة عجبتك خونا تفضل. هكذا خاوتنا، اي حاجة اللي راح يبارطاجي في 20 groupe، يطاقي 10 اصحابه، نجريو عملية سحب هكذا خاوتنا، ويخير واش يحب في هذا المحل هكذا خاوتنا، اللهم زيد وبارك. خاوتي عندنا اللي حب يدخل الصفحة محلات حنظلة يشوف السلعه، واللي حب يدخل الصفحة تاع مجمع حنظلة يتفضل، اللهم زيد وبارك. خويا تحب تدخل en famille، تدخل، ما نقيسكش كاع، تفضل. كاين هذا. هذه خاوتي، شوف الله يبارك. شوف. شوف الله يبارك خاوتنا. هام les couleurs. هام les couleurs، هام الالوان، كان 250، شحال راهو؟ 170 الف، اللهم زيد وبارك خاوتي. المهم خاوتي même حنا هنا نخدموا غير الحاجة حاجة تاع الدار، حاجه. حاجة غير تاع الدار خاوتي، حاجة مش تاع الدار ما نخدموهاش. زيد المكان هذا عائلي بامتياز خاوتي، مرحبا بكم في اي وقت. عند هذه خاوتي 170 تاع الهند. شوف الله يبارك، هذه 170 تاع الف. الهند خاوتي. شوف الله يبارك، تاع الهند اصلية خاوتي، 100% اصلية خاوتي. ها شوف الله يبارك. ماشي عمي وهاب. شوف الله يبارك خاوتي، اصلية 100% خاوتنا. اي واحد راح يربح معنا خاوتي، راح يبارطاجي 20 groupe، يطاقي 10 اصحابه، راهو راح يربح معنا قفطان ولا اي حاجه، اي روبا في المحل هذا تخيرها، مرحبا بك. هكذا خاوتي في هذا الرواق تاع la femme، اي حاجة عجبتك بصحتك. شوف الله يبارك، شحال؟ 150. 150 الف. شوف الله يبارك، اللهم زيد وبارك. فيها الالوان عده خاوتي، اللهم زيد وبارك. سلعه ما شاء الله، سلعه قوة قوه. تسحقني يا جابوك بس تحكي على ايدير وانت صرت اكثر منه. شوف الله يبارك خاوتي، اللهم زيد وبارك خاوتي. من ناحية المغرب وانا معكم، من تشوف تتنزهوا خاوتي. هاي الاريور خاوتي عاودت دخلت، شوف الله يبارك، اشكال والوان، اشكال والوان، اللهم زيد وبارك. سوما شحال؟ 130. 130 الف خويا، 130 الف. شوف الله يبارك، شوف 130 الف. شوف الله يبارك خاوتي، شوف الله يبارك خاوتنا، سلعه ما شاء الله خاوتي. انتظرونا السوق الجديد، ها فيها الخضر والفواكه، اللحوم البيضاء والحمراء، هكذا خاوتنا، المواد الغذائيه، ال meuble، هكذا خاوتنا. الدوزان تاع l'école شحال هذه؟ 90000. 90000. واسمها؟ تونسيه. تونسية خاوتي. تلقاو عندنا العالم كاع هنايا، كره ارضية هنا يدور. شوف ربي يبارك. فيهم les couleurs. شوف les couleurs. تفضلوا اختي، تفضلوا، ما نقصتوش، تفضلوا تفضلوا. شوف الله يبارك، فيها les couleurs ما شاء الله. يتفضل واحد يقول le prix للناس منها برك. شوف شحال هذه خويا؟ 90000 هذه. هذه 90000 خاوتي. شوف الله يبارك، قوة قوه، اللهم زيد وبارك. عبدو الرحى، عبدو خويا اعطيها لها. شوف ربي يبارك، شوف الله يبارك، 90 كيف كيف. شوف الله يبارك، شوف ها، شوف الله يبارك خاوتي، سلعة الله يبارك. 90000 خاوتنا، 90000. شوف الله يبارك خاوتي. شوف الله يبارك، ارواح شوفي، شوف ها، قولي الله يبارك، قولي اللهم زد وبارك. شيخ الرابع وش راك خاوتي؟ ما شاء الله سلعه، ما شاء الله سلعه قوة قوة قوه. السومه كم؟ 90000. 90000، اللهم زيد وبارك. Standard هذا اخي، standard. شوف، الله يبارك خاوتي، سلعه ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. خاوتي، المقر تاعنا رانا في شراربه امام مسجد الشروق. الرقم تاعنا دي 100000 05 52 16 44 34. وفي العلمه خاوتي رانا في ال double voie تاع السبيطار الجديد، هكذا خاوتنا، في المستشفى الجديد امام مقهى ستاربوكس. 07 73 39 04 39. 90000. هذه 90000 خويا، شوف، الله يبارك، 90000. قماش. الو oui خون، الو، انعم، لا باس، اني live خونا، تفضل. شكون معايا؟ شكون معايا؟ اني live برك. الله يبارك. شوف، ربي يبارك خاوتي. 90000. هذه 90000. زيد فلسطينية جيبها، هاي عاودت توفرت الفلسطينية خاوتي، ان شاء الله ما يكونوش خباوها من بعد زادوا جبدوها قالوا توفرت. شوف، الله يبارك، 130 في هذو شاوية خاوتي، على كلها ما يديروهاش، معروفين باللي تاع بارود وما نعرف، هذو معروفين باللي تاع بارود وما نعرفها. شوف، الله يبارك خاوتي، سلعة ما شاء الله. شوف، الله يبارك، كم؟ 90000. هذا 130. 130000، 130000. خاوتي، انا les prix هنا مانيش فاهم. 130000 خاوتي. المكان هذا عائلي بامتياز، مرحبا بالجميع. ادخلوا خاوتي، ما نقيسكمش، تفضلوا تفضلوا، ما نقيس حتى واحد، ما كاش مشكل كاع. شوف، ربي يبارك خاوتي، خاوتنا سلعة الله يبارك، اللهم زيد وبارك. خاوتي، اخر commentaire راهو راح ينال معنا هذه. انا جاي، انا جاي. شوف، الله يبارك خاوتي، سلعة ما شاء الله، سلعة قوة قوة قوة، اللهم زيد وبارك. خاوتي، اخر commentaire راح ينال معنا parasol تاع بحر، اللهم زيد وبارك. هكذا خاوتي، وعندنا promotion راهو جاية. زيد خاوتنا، العشية ان شاء الله نعاود لكم live عالمي. ارواحوا، ما نقيسكمش يا سيدي. أهو. دخلوا دخلوا. خاوتي، les modèles، دخلوا اختي، ما نقيسكش. شوف، الله يبارك خاوتنا. شوف، الله يبارك خاوتنا، سلعه ما شاء الله. هذه كاع القصيره، شحال السومه تاعها هذه؟ كاين 100 كيما هذه 100000، هذه 150. كاينه 150، كاينه 100000 خاوتي، اشكال وانواع. اخر commentaire خاوتي راهو راح ينال معنا هديه، الهدية هي parasol تاع بحر. وفي هذا ال live خاوتي، اللي رايح، شوفوا، اللي رايح يبارطاجي في 20 groupe ويطاقي 10 اصحابه راح ينال معنا هديه من هذا المحل، يدي وش يحب. هضروا مع الناس كي نكون نصور، قول لهم باللي ما نقيسش الناس، هذا ما كان واحد ما نقيسه. كي تشوفوا هكذا ما نقيس حتى واحد، واحد ما راح نخرجوا في ال live. خاوتي، ال sac كيف كيف، اشكال وانواع، اللهم زيد وبارك. خاوتي، مازالوا لنا 5 دقائق ان شاء الله ونبداو اخر commentaire. شوف، الله يبارك خاوتي، سلعه الله يبارك، سلعه ما شاء الله. كي تشوف ناس هنا مهربين من الكاميرا قول لهم بلي ما يقيسكمش، معليش، قول لهم خويا. عندنا هاي تاع الاولاد، شوف، ربي يبارك، تاع بنات، وعندنا منا خاوتي اشكال وانواع. خاوتي، مازالوا 4 دقائق على اخر commentaire، اللي رايح يدي معنا هديه، اللهم زيد وبارك. خاوتي، هذه la femme، اشكال وانواع. شوف، الله يبارك خاوتي، الاناره الله يبارك، اللهم زيد وبارك، الله يضويها علينا وعليكم. شوف، ربي يبارك، عندنا الورد منا خاوتي كيف كيف، عندنا ها sortie de bain، اشكال وانواع، كاين حتى في الاصلي خاوتي. وعندنا، نعم، les commentaires الاخر راح يدي معنا parasol تاع 210000، نعطيو له 210000 قسيمه تاع البيع والشراء، ويلحق لهنا يشري منين يحب، المهم يشري من محلات حنظله. تخرج من السور تاع محلات حنظلة نقول لهم يكريسيو. هذه هي، خليها هنا، تديها هنا وتخليها هنا. خاوتي، ها شوف يا بابا، احسن صوره ليك، حب من حب وكره من كره، ليك ليك احسن صوره خويا، هذه احسن صوره. ويستحيل الامر باش تلاقيهم ولا غير يتلاقاوه ممكن. شوف، ربي يبارك، اللي راه توحم تسمح لنا. شوف، الله يبارك خاوتي، مازالكم 2 دقائق، 2 دقائق اخر commentaire، 2 دقائق اخر commentaire، اللهم زيد وبارك. خاوتنا، فيما يخص الزربيه تاع البلاستيك راهي كاينه ما شاء الله. نروحوا منا، عندنا البساط هذا تاع 150 وتاع 180، عندنا ال matelas. ما نقيسكمش، ما نقيس حتى واحد بالتصاور، هضر معاه ما وليدي، واحد ما نقيسو بالتصاور، صور غير السلعة برك. شوف، الله يبارك خاوتي، هذه ال matelas خاوتنا، هذه ال matelas عندنا des 25 وعندنا des 30، عندنا جميع الاحجام، 90 متر و90، عندنا تاع 70 متر و90 خاوتي، عندنا 65 80. عندنا 70 100 290. المهم خاوتي، راهي عندنا سلعه كبيرة خاوتنا. المهم كاين شوية نسال داخل خاوتنا، مازالت لكم دقيقة على اخر commentaire خاوتنا، ومن بعد ان شاء الله نعاودوا نوليو كيف رغ المحل عشية في الليل كاع. ان شاء الله ندير لكم فيديو عليه تفصيل واش موجود في محلات حنظلة من القرنيه للقرنيه هكذا خاوتي. المهم مرحبا بكم خاوتي. اخر commentaire راح يدي معنا parasol، واللي راح يبارطاجي في 20 groupes، يطاقي 10 اصحابه، راهو راح ينال معنا هديه. الهدية هي خاوتي يدي يدخل المحل هذا تاع la femme خاوتي، يخير اي حاجة تعجبه في هذا المحل، يتفضل. روبا لي جات عندنا 3 pièces خاوتي، 190 1190 الف. شوف ربي يبارك، فاليزا 3 pièces 1190 الف. اللهم زيد وبارك. فيما يخص خاوتي الريحة موجوده، الله يبارك، اللهم زيد وبارك. شوف ربي يبارك خاوتي، الريحة راهي اشكال وانواع، اللهم زيد وبارك خاوتي. سلعه قوة قوة قوه. مرحبا بالجميع خاوتي، اللي عنده اي حاجه، اي مشكلة في المحلات هذو، دائما قاعد قدام الباب، يتفضل. المكان هذا عائلي بامتياز خاوتي، اللهم زيد وبارك. اخر commentaire خاوتي، دقائق الاخيره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.